ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا بنات. طالما شفتوا العلبة دي وشفتوا ورق الاسترتش على الرخامة اعرفوا اللي ده قنبلة. ده فسيخ انا عاملاه وهفتح عليه دلوقتي معاكم. انا كنت عاملاه للعيد بس كنت عاملاه قبل العيد، ما كملش وقته. كان ايه يعني، انا استنيت لحد ما يعدي عليه 15 يوم عشان خاطر يكون اضمن اللي هو استوى. طبعا دي مش اول مره اعمل فسيخ، وهقول لكم انا بعمله ازاي. ان شاء الله يطلع على وشكم كده زي العسل. هفتح معاكم عليه ونشوف عامل ازاي. وهنا يا بنات انا بقى كنت بفتح عليه عشان ايه؟ اشوف بقى الجمال كله. عايزه اقول لكم انا بعشق الفسيخ ده. انا ما عملتش في العيد عشان ماما جابت لي، انا كنت بصراحه ناويه ده للعيد، بس طبعا ايه كان الوقت ملحقش. بصوا الميه اللي انا بوريها لكم دي نازله منه زبده. عارفه يعني ايه زبده؟ عباره عن ميه وشطه نازله منه. طبعا كنت حاطه كركم وحاطه ورق لورا عشان الريحه بتاعته، وطبعا مقفلاه كويس جدا. اهم حاجه ما يطلوش هوا. بصوا ما شاء الله زي العسل. هو كان عايز يستنى شويه كمان، يعني انا ده قعد معايا 16 يوم بس برضو يعني عملته اكنه وكان طعمه جميل جدا. طبعا بنضفه كده، انا بحب اقصقص كل حاجه فيه واشيل الراس وافتح بطنه واقشره، فاهمني؟ واقطعه حتت كده واخليه جاهز على الاكل في الطبق. هوريكم انا بنضفه ازاي. بس والله يا بنات كان طعمه زي العسل. هو قعد معايا 16 يوم، كان عايز يقعد شويه كمان عشان خاطر يبقى طري اكتر. بصوا الجمال، بصوا العسل من جواه واللون بتاعه الوردي اللي زي الفل. والشوكه بتتشال بكل سهوله لان كنت عامله لها مساج قبل ما املحه. بص اللحم بتاعه طالع زي الزبده، يعني ما عادش كتير وبرده طالع زي الزبده. هنا بقى شلت الورقة بتاعتي كده، ولا اي زفارة ولا اي حاجة. وهنا كنت برص بقى في الطبق واحط عليه الليمون والخل وبحط عليه زيت. وكلي بقى هاتي 200 رغيف كده وكلي بألف هنا وشفا مع بطاطس محمرة. عايزه اقول لكم طريقته سهله جدا ومفيهوش اي حاجه. اهم حاجه بس اللي انت تلفيه كويس جدا وما يطلوش اي هوا. انا حطيت هنا شويه للاكل والباقي بقى هشيله في علبه كده عشان احطه في التلاجة. ونفس الكلام يا بنات هحط عليه برضو الليمون والزيت والخل وهحطه. عايزه اقولك لو هو ناشف هيطرى كمان شويه بالمحلول اللي انا عاملاه له ده.